بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. دونك نكملوا هاد لا سيري ديكزيرسيس. تنظن بقاو لنا فيها غير جوج ديال لي زيكزيرسيس قبل ما نبداو ان شاء الله في لي سيستيم تريفازي. بعد من هاد لي زيكزيرسيس اللي درنا بيان سور تنظن انكم ولا عندكم ليسبري داناليز والخدمه لا ميثود ديال الخدمه. دونك غادي نشوفوا هاد ليكزيرسيس هذا. دونك قراو لي لونسي اون كونسيدير دون سيت توجور. شوف قراو لي لونسي ديروا ايفور خدموا ليكزيرسيس جاوبوا لهاد لي كيسيون هادو نديروا كومباريزون باش تستافدوا اون ميم طون تشوفوا واش لي زانفورماسيون اللي عطيناكم فهاد لا سيري هادي واش كانوا كافيين ولا كان خاص مازال نزيدو نديطايو في لو كور ولا المهم. دونك اون كونسيدير دون سيت شارج ان ديبول ريسيبتور ماتونون نون لينيير. فهاد لي زيكزيرسيس كاملين اللي كنا كنشوفوا غير لي ريسيبتور لينيير. شنو الفرق بين ان ريسيبتور لينيير و نون لينيير؟ tout simplement كما كتلاحظوا هنا لو ريسيبتور لينيير نون لينيير كي كونسومي ان كورون نون التيرناتيف. دايور راه لو بير دي كا كنلقاو هاد لي ريسيبتور نون لينيير راه في ليتود كنسامبليفيو. مثلا راه في لي ريدريسور الا شفتو لو كورون دو لين ديال لي ريدريسور وكذا توجور كتلقاو كي كونسومي ان كورون نون لينيير. وحنا غادي نشوفوا هاد ليفي ديال هاد لو كورون نون لينيير. Il consomme un courant non sinusoïdal représenté sur la figure ci-contre. Les angles caractérisant l'allure de ce courant représentent la grandeur. Donc, on a un changement de variable θ égale oméga t, qui apparaît dans l'expression de la tension de réseau électrique. Donc, on a un réseau électrique V de t, lié à l'alternative sinusoïdale, liée à la représentation temporelle d'Ela, supposée à l'origine des phases, avec V égale 230 volts, et oméga 50 Hz. Depuis fois F 50 Hz. Donc, déterminer la question 1. Déterminer l'expression du courant et la tension efficace consommée par le récepteur. Prenez la tension efficace et le courant efficace aux bornes et qui circule dans ce récepteur. On déduire l'expression de la puissance apparente S associée, la puissance apparente du récepteur là. Calcule l'expression littérale de la puissance active consommée par le récepteur. On déduire le facteur de puissance. Quel peut être l'intérêt de ce facteur? Alors l'intérêt de véhiculer des courants non sinusoïdales sur le réseau électrique. Donc, la question là, il y a l'expression des courants et la tension efficace. La question là. بالنسبة la tension efficace ما عندناش مشكل. بالنسبة la tension لأن la tension V ديال la réseau il y a V racine de 2 sinus oméga t ou le sinus θ هذيك كتساوي هي في ديال لا شارج هي هذيك لا ميم طونسيون. maintenant le courant donc là on بغا لا فالور efficace donc في شارج كتساوي في ديال الريزو efficace كتساوي 230 فولت. بالنسبه لو courant donc le courant le courant qui circule la charge ماشي courant alternatif mais c'est un courant carré. donc comme حنا la définition ديال le courant efficace ou bien la grandeur efficace en général. Et efficace est égal le racine carré ديال 1 sur t هي la période من 0 ل t ديال le courant حنا donc I au carré d de θ. دونك انا غادي ندير هنا هادو او كاري باش ماشي اشاك فوا نبقى نكتب هذاك الراسين كاري. دونك اي افيكاس او كاري تساوي 1 سور تي الانتغرال من 0 ل تي ديال اي دو θ او كاري دي دو θ. دابا هاد تي هادي راه هي لا بيريود ولا بيريود حنا عندنا هنايا هي دو بي. نختاروا دو بي. بغيتو تخدموا بلي زونغل دونك بالدوغري بغيتو تخدموا بالراديان ما كاينش الاشكال. حنا نخدموا بالراديان حسن. دونك غادي نخدموا بالراديان. دونك لا بيريود ديالنا هي 1 سور 2 بي بشويه ما غاديش نحرق عليكم المراحل. دونك الانتغرال من 0 ل 2 بي لا فالور ديال لو كورون في هذا الانترفال هذا دي دو θ. مي هاد لو كورون هذا ماشي في هاد الانترفال كامل 0 2 بي عنده اون فالور ديجا بعدا كتشوف هنايا كيكون نول من 0 ل 60 يعني من 0 ل بي سور 3 يعني من بي سور 3 ل 120 هي 2 بي سور 3 هي فين تيكون عنده اون فالور اي 0
ونفس الحاجه بالنسبه للانترفال l'alternance négative. OK. Donc il suffit اننا نديرو l'intégral من هنا لهنا ونضربو في جوج. ديجا هو نيجاتيف مع الاي او كاري في ليكسبرسيون اللي عندنا، مع الاي او كاري غادي يولي بوزيتيف. اوكي دونك نضربو في جوج، ما غاديش انتيغريو من زيرو، غادي نانتيغريو من بي سور 3 اللي فين تيكون هو ديجا كاين من بي سور 3 لو بي سور 3. دونك اي زيرو او كاري دي ديال تيتا شحال كتساوي؟ دونك هي 1 سور بي فوا اي زيرو au carré primitif يا تيتا من بي سور 3 لاش دو بي سور 3. calcul donc هي اي زيرو au carré sur pi هي دو بي سور 3 موان بي سور 3. دونك شحال تساوي دابا دي اي افيكاس او كاري؟ ردوا البال، اي افيكاس او كاري هي اي زيرو au carré sur pi 2 pi sur 3 moins pi sur 3 هي pi sur 3 pi sur 3 دونك غتمشي pi مع pi غادي تبقى لنا هي اي زيرو au carré sur 3. دونك حنا عندنا بغينا اي افيكاس لو كورون افيكاس، لو كورون افيكاس هي الراسين ديال اي زيرو au carré هي اي زيرو على الراسين 3. دونك هذا هو لو كورون افيكاس اللي كاين في لا شارج، و لا طونسيون افيكاس هي هادي. Il y a la première question. La deuxième question. On déduit l'expression de la puissance apparente S. La puissance apparente S. D'après les valeurs là, il y a la tension efficace ou le courant efficace. Donc la tension efficace, il y a 230. Pour le courant efficace, il y a 0 sur racine 3. دونك نديرو حنا لابليكاسيون نيميريك هي 1327 فاصلة واحد. دونك كتقول لي علاش ما خدمتيش بلا ديفينيسيون اللي كتخدم بها ديما، هي اس هي في و اي كومبلكس كونجوغي ياك. ديجا بعدا لاحظتو هنا لي كورون اون فاز، لو كورون اي لا طونسيون اون فاز، دونك ما كاينش لو ديفازاج بيناتهم. اوكي دونك لا طونسيون راه هي 230 0 اي لو كورون هي لا فالور افيكاس ديالو هي اي زيرو سور راسين 3. نحسبوها دابا هي 5.77 توا لارغيومون ديالو زيرو. دونك راه غادي تملتيبليي 230 فوا 570 باش تاك نفس لا فالور. اوكي لانهم اون فاز. لا troisième question هي l'expression littérale de la puissance active consommée. دونك كيفاش غنحسبوا هنا لا puissance active consommée؟ La définition de la puissance active. La définition de la puissance active. شناهي؟ هي 1 sur la période. L'intégrale ديال واحد pendant une période ديال V de t. Normalement V de t fois I de t dt. Puisque حنا دايرين داك changement de variable, donc غادي نانتيغريو 1 sur 2 pi. L'intégrale من 0 ل 2 pi ديال V θ θ fois d θ. Le courant في l'alternance positif. Il est positif. Et la puissance c'est une grandeur réelle. Ou le courant في partie négatif, ou في l'alternance négative, il est le courant négatif. Fois la tension négative, il est positif. Il est soit fait de l'alternance غادي يكون positif, ou حتى fait de l'alternance غادي يكون positif. دونك اش غادي ندير؟ غادي نانتيغري انايا غير من ان من زيرو من بي سور 3 ل 2 بي سور 3 لان عندي لو كورون نول من 0 ل 60 مالغري كاين لا طونسيون مي لو كورون ما عنديش. دونك ما عنديش لا بويسونس لان لا بويسونس هي الملتيبليكاسيون ديال لو كورون فوا لا طونسيون. دونك غادي تكون عندي هي 1 سور بي حيت غنملتيبلي بار 2 دونك هي 1 سور بي l'intégral من بي سور 3 ل 2 بي سور 3 في تيتا فوا اي تيتا. فهاد لابارتي هادي في تيتا شحال كتساوي؟ اللي هي في دو شارج هي في راسين دو 2 سينوس تيتا. دي اكسبرسيون سي اون طونسيون سينوسويدال فوا اي شحال كيساوي اي هو اي زيرو. فهاد لانترنون فهاد لابارتي هادي ولا هاد الانترفال من 60 ل 120 شحال كتساوي؟ كتساوي اي زيرو. لو كورون كيساوي اي زيرو فوا اي زيرو فوا دي تيتا. دونك غادي لي كونستانت نخرجوهم.
Donc il y a V racine de 2 fois I0 divisé par pi. Donc la primitive de sinus θ est moins cosinus θ. Moins cosinus θ. Min pi sur 3. Lâche le 2pi sur 3. Donc نكتبوه هنايا. باش هكا كتعطينا هي V racine de 2 اللي كنخرج fois I0 sur pi moins cosinus θ min pi sur 3 لاين 2 pi sur 3. Donc غادي نعوضو هي V racine de 2 fois I0 sur pi moins cosinus ديال 2 pi sur 3 moins cosinus ديال pi sur 3. Donc la puissance active est égale V racine de 2 et 0 déjà عندنا pi cosinus ديال pi sur 3 moins cosinus ديال cosinus ديال 2 pi sur 3 moins cosinus ديال pi sur 3 كيعطينا moins 1. دونك هادشي كامل هادي كتعطينا moins 1 مع هاد الموان دونك كتولي 1. دونك l'expression ديال la puissance active هي V racine de 2 et 0 sur pi. نديرو لها une application numérique. دونك هي I0 راه هي 10 avec I0 هي 10 امبير ديجا عطاوها لينا ها هي I0 هي هادي هي 10 امبير. دونك تعطينا هي 1035.36 واط. دونك هادي هنا كيسيون 3. نمشيو لا كيسيون 4. On déduire le facteur de puissance. Donc, le facteur de puissance, il y a le P, elle est le S. Donc, il y a 1035 فاصلة 36. S شحال كنا لقينا فيها هي 1327.1. شحال تساوي 0.7801. اوكي. لاحظتوا هاد القضية. لو كورون وقتاش كنا كنقولوا كاين لو فاكتور دو بويسون ديفيرون دو 1 ملي كيكون لو ديفازاج بين لو كورون لا طونسيون. مانتونو شنو عندنا لا طونسيون راه اون فاز بارابور لو كورون. راه ما كاينش لو ديفازاج بين لو كورون لا طونسيون ولكن كاين ان فاكتور دو بويسونس. يعني الاس نورمالمون حنا اللي كنعرفو في لي سيستيم لينيير هاد لا غولاسيون فالابل بور لي سيستيم لينيير. لي سيستيم نون لينيير الاس ما كتولي ديفيرون ديال هادشي اللي كتبنا ديال بي كار بلس كيو كار. اس كتولي هي الراسين ديال بي كاري اوكي ديال لا بويسونس اكتيف بلس لا بويسونس رياكتيف او كاري بلس واحد لا بويسونس دي كتسمى لا بويسونس ديفورمونت. دونك بويسك دابا حنا في هاد ليكزارسيس هادي راه عندنا الكيو نيجاتيف الكيو نول حيت ما عندناش لو كورون اي لا طونسيون سون طون فاز. شي ملي كيكون لو كورون لا طونسيون اون فاز يعني شحال تتكون تتكون زيرو. Et là, l'expression de la puissance réactive, بغض النظر عن plus ou moins, condense XC, U, la tension U, fois le courant qui circule avec l'élément réactif, fois sinus phi. Puisque le déphasage mécanique, donc sinus phi égale 0, donc la puissance égale 0. Mais هنا واخا كاينه la puissance égale 0. كاين عندي ان فاكتور دو بويسونس دونك راه بي ديفيرون دو اس. دونك راه كاين مالغري هاد الكونول كاينه اون اوتر بويسونس كتسمى لا بويسونس ديفورمونت. داير هاد لا بويسونس ديفورمونت هما كاركتيريزي لي زارمونيك اللي غادي نشوفوه في ان شابيتر بوحدو غنديطايو مزيان بلي كالكول ديالهم وكلهم. دونك لا ديرنيير كيسيون شنو قالك طون لو انتيريور دو فييكولي دي كورون سينوسويدال سور لو ريزو. دونك هاد لو كورون دوموندي بار لو ريزو سي ان كورون نون سينوسويدال. Malgré le courant n'est pas déphasé, mais qu'est-ce que le déphasage بين le courant la tension كاين un facteur de puissance. هاد القضيه اللي كاين ان لو ديفازاج ما كاينش وكاين un facteur de puissance différent de 1 دونك راه هادشي اللي ريسبونسابل عليه ولا مسؤول عليه هو هاد لا بويسونس ديفورمونت هو لي زارمونيك اللي كاين عندنا في الريزو. الا شدينا باغ اكزومبل ما بغيتش نمشيو بعيد في هاد المساله هادي حتى داكشي يكون ايطاب بار ايطاب. هاد لو كورون هذا
الا درنا ليه لا ديكومبوزيسيون اون سيري دو فوريي غادي يعطينا لو كورون فوندامونتال اللي هو مع لا فريكونس ايغال 50 هرتز بلوس دي اوتر كورون دي زوتر كورون اللي عندهم دي زامبليتود ديفيرون افيك دي فريكونس ديفيرون. هاد لي كورون هادو هما اللي كيسيركيلو كيديروا لا بيرتورباسيون ديال الريزو. وكنظن هادشي اللي كاين. جو بونس اننا غادي ابارتي من لا فيديو بروشين ان شاء الله غادي نبداو في لي سيستيم تريفازي كما جرات العاده. كيكون ان كور ابري كيكونوا لي زيكزارسيس. نقدر نزيد دي زيكزارسيس هنايا ولا نبداو نديرو دي سيميلاسيون دي لوجيسيال باش او فيور ا ميزور تشدو الماتيير يعني الموديل ديالكم او ميم طون نديرو دي سيميلاسيون باش تفهموا وتفيريفيو لي كالكول ديالكم باللوجيسيال. السلام عليكم.